السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. حبايبي اخواتي في كل مكان، أهلا بكم. أنا جيهان ودي قناتي شغل يدوي جيهان أنصاري. اتعودنا مع بعض قبل ما نشتغل في شغل الكروشيه أو أي أشغال يدوية إن شاء الله هنعملها على القناة. بنقول سؤال في دين الإسلام الحنيف، وبإذن الله وسيرة رسول الله، وبإذن الله بنجاوبه في الحلقة القادمة. وسؤال الحلقة اللي فاتت كان بيقول: متى وقعت غزوة أحد؟ والغزوة وقعت في شهر شوال من السنة الثالثة من الهجرة. تمام. وسؤال حلقة النهاردة: ما سبب تسميتها بذلك الاسم؟ احنا قلنا امتى الميعاد، وكمان عايزين الموقع، يعني اين وقعت غزوة احد، وايه هو سبب تسميتها بذلك الاسم. تمام. ان شاء الله نجاوب مع بعض في التعليقات، وهنبدأ بإذن الله فيديو النهاردة. هنبدأ مع بعض ب5 سلسلة، 1 2 5. باخد الخيط وبدخل هنا وبعمل عمود بلف، بناخد 3 مرات، وبعدين 2 سلسلة، باجي انا على الغرزة اللي هي غرزة الفشارة دي، وفي النص هنا في نص الغرزة، معلش، في نص الغرزة اللي هي التقفيلة بتاعتها دي، باجي هنا وبعمل غرزة فشارة تاني. تمام. فهنشتغلها فوق بعضها كده. تمام. واللي مش حابب او ضيقة عليه انا هقول لكم تشتغلوها فين. لحظة قبل ما اكمل هقول لكم مكان تاني اللي يريحكم اعملوه. تمام. في هنا غرزة منزلقة بتبقى موجودة، بنعملها اهي بين الغرز. بعد ما نخلص الغرز ونقفلها في غرزة منزلقة بندخل فيها كده، وبنعمل غرزة الايه الفشارة اللي فوقيها. تمام كده. 2 3 4 5. وانا بحب اعملها في دي افضل، هي اضيق بس افضل، يعني انا بحبها بعيد عن الغرزة الاساسية اللي هي الفشارة الاساسية. تمام. باجي اسحب كده اسحب كده وبقفل، وبعمل انا كده غرزة فشارة فوق الغرزة، مركزين. ببدأ بعمل العواميد بتاعتي، فباجي بشتغل العمود ده، بس نخلي بالنا عشان العمود متبقاش مخفية واحنا نغلط. فاحنا بنعمل 2 عمود هنا، ادي 1 وده التاني، والتالت اللي هو مع بعضه في غرزة كده مقفولة اللي هي بنجمعهم مع بعض، فده العمود التالت. تمام بالشكل ده. وقبل ما اخده ونخلص وندخل على الغرزة التانية باجي كده وباخد معاه بدخل في العمود ده وبعمل 2 مع بعض. تمام. نخلي بالنا برضو من الترتيب كمان كده. وبعدين باخد 2 سلسلة وفي نفس المكان هنا بعمل عمود. تمام. و2 سلسلة وفي المكان هنا بعمل عمود. بمشي بالترتيب ده. تمام كده انا كملت كل الشغل دوت لغاية لما وصلت للغرزة اللي مجمعة عمودين في عمود واحد. تمام. انا هنا مش بقفلها عمود واحد، لا. تمام. نركز مع بعض. فوق الغرزة هي باجي كده وباخد في العمود دوت اللي هو العمود التالت من بعد الغرزة 1 2 3، باخده كده معايا، باجي اشتغل عمود
بلفة على 3 مرات بالشكل ده. تمام. وبعمل 2 سلسلة و اهي، وباجي هنا وبعمل عمود في نفس المكان. تمام. عشان تاخدوا براحتكم تعرفوا تعملوا سكرين. بشتغل على العمود اللي وراه، وفي عمود هنا نخلي بالنا كويس قوي عشان ما نغلطش بالشكل ده. باجي هنا بقى على الغرزة المنزلقة. تمام. وباجي بدخل فيها وبعمل غرزة الفشار. تمام. خمسة، بقفلهم مع بعض. طبعا نخلي بالنا ان دي مش معانا، بقفله كده. بعدين سلسلة وعمود و2 سلسلة، وندخل هنا نعمل عمود. وبعدين 5، 1 2 3 4 5، بدخل هنا بعمل عمود و2 سلسلة وعمود و2 سلسلة. وباجي برضه فوق الفشارة في غرزة المنزلقة، بدخل فيها وببدأ أعمل غرزة الفشارة التانية، وبكرر طبعا شغلي بتاع الركن دوت. تمام. اهي الموضوع سهل. بكمل كل ده وبكمله هنا وكل الأضلاع ال4، وبنرجع نشوف هنقفل هنا ازاي. تمام. هي بس التقفيل الاخراني اللي هعمله معاكم، بعد كده الاضلاع دي سهله جدا وانا عملتها معاكم هنا. فبنكمل على كده وبنرجع لكم تاني. وصلنا للجزء الاخير في ايه، في الركن. هنبدأ مع بعض نقفل السطر بتاعنا وبعدين نبدأ السطر الجديد. بنطلع 2 سلسلة وباجي هنا 1 2 في التالت هنا وبعمل عمود بلفة بالشكل ده. تمام. بعد كده بطلع 1 2 3 4 5، وباخد الخيط وباجي هنا بعمل عمود بلفة و2 سلسلة وعمود بلفة. تمام. انا كده عملت 1 2. باجي هنا في الجزء دوت اللي هي العمود ده اللي هو قبل الفشار. تمام. بدخل واعمل غرزة فشارة تاني او تالت. تمام. هي تالت عشان ده الصف ايه التالت للفشارة. كده 2 عمود 3 عمود 5 عمود. تمام. بدخل كده وباخد منزلقة بقفلها بالشكل ده، وباجي على الغرزة اللي هنا السلسلتين دول وباجي اعمل عمود بلفة 2 عمود بلفة بالشكل ده. تمام. بص كويس على الرسمة بتاعتنا ونعمل سكرين لو حابين. فانا كده عملت العمود هنا عمودين اهم، وبعدين بدخل في الغرزة بتاعت الفشارة هنا في النص، بعمل عمود تاني بعدين بدخل على العمود اللي جنبيه هنا اشتغله كده. عملت كام عمود نعدهم 1 2 3 4 عمود. وبعدين باجي هنا في العمود ده بعمل بص الأول 4 عمود اهو، عمود اشتغلت وبعدين اللي وراه بالشكل ده.
وبعدين بنيجي على العمود اللي هو فيه الغرزة بتاعتنا، طبعا اللي احنا بنشتغل فيها وبنجمع عمودين، فبنيجي عنده وباجي هنا في العمود ده بشتغله وبعمل فيه برضو عمود بلفة، بس مش بكمله طبعا. تمام اهو، وباخد الخيط وبدخل في العمود التاني اللي على الناحية التانية. تمام، وبرضو مش بكمله كده مع بعض، بجمعهم مع بعض. تمام، بقفل بالشكل ده وبدخل بمنزلقة وبعتبرها سلسلة وبعمل واحدة تانية، وباجي هنا في نفس المكان وبعمل عمود بلفة. تمام، بطلع 2 سلسلة، عمود، بوريكم الشكل قبل ما اتحرك. 2 سلسلة، عمود، عمود، 2 سلسلة، عمود تاني، 2 سلسلة، عمود، و2 سلسلة وعمود فوق العمود دوت. تمام، وقبل ما نتحرك او نعمل اي حاجة بنيجي هنا كده، ما كملناش العمود، خدنا العمود الاولاني الناحية التانية كده وعملنا عمود بلفة وجمعنا فيه زي ما جمعنا الجزء ده. تمام، طبعا انا بعمله بالشكل ده وابدا اعمل الغرزة بتاعتي اللي هي بكمل اللي انا عملته، بحيث ان انا عملت التجميعة بعمل المنزلقة وبعدين الغرزة تاني، وباجي هنا في نفس المكان بعمل عمود بلفة، وزي ما عملت في الغرزة الناحية اليمين بعمل دلوقتي، وبدخل علشان اشتغل العواميد فوق كل عمود عمود. تمام، لغاية لما اوصل لاخر عمود. فوق العمود، فوق الغرزة بتاعت الفشارة هنا بدخل اعمل عمود، وهنا في الفراغ سلسلتين بعمل 2 عمود. باجي هنا في الغرزة دي وبعمل غرزة الفشارة. تمام، وبتبدأ ب5 عواميد. عملنا ال5 بالشكل ده وقفلناهم بمنزلقة. نكمل بس العواميد دي على جنب اهي، وباخد الغرزة واقفلها بالشكل ده. تمام، اعمل غرزة تاني وبعمل عمود بلفة العواميد اللي في النص دي. تمام، اللي هي ال7. بعدين 2 سلسلة وباخد عمود تاني في النص كده اللي هي بعمل فيه ال7 بتاعتي، بعدين 5 سلاسل وبعمل نفس الغرزة عمود في نفس المكان. 2 سلسلة، عمود، 2 سلسلة، عمود، وباجي هنا بعمل زي ما عملت هنا غرزة الفشارة في العمود ده، بعمل في ده برضو غرزة فشارة بالشكل ده. تمام، خمسة عمود بلفة قفلتهم مع بعض بمنزلقة بالشكل ده، وجيت هنا وراهم على طول عملت الاتنين عمود الزيادة اللي انا بزودهم في الدور ده. تمام، انا كده داخله على الركن التاني طبعا زي ما انتوا واخدين بالكم، وبدخل هنا في النص وبعمل عمود بلفة وبكمل طبعا على العواميد دي وبعمل نفس الغرزة اللي عملتها الناحية دي. تمام، اهي الدور بتاعنا.
لو حابين نعد الأدوار، بنعد الأدوار، ده الأولاني. طبعا السلاسل مش هنحسبها، مثلا مش هنعمل من أول العواميد، 1 و2 السلاسل كده، 3 كده، 4 كده، 5 6 7 8. يبقى الدور بتاع النباتي الدور الثامن، وبكمله أنا، وبنرجع تاني بشوف الطريقة عملناها ازاي في كل الأضلاع. أنا وصلت كده لآخر السطر زي ما انتوا شايفين. تمام، شايفين الرسمة بتاعتي، بدأت أعمل الفشارة، وبعدين هنيجي هنا عملت 2 سلسلة، وجيت في الآخر هنا عملت 1 2 3 وعملت العمود بلفة الأخراني. تمام، بعدين بطلع 1 2 3 4 5، باخد الخيط وباجي هنا بعمل عمود، 2 سلسلة، عمود تاني، لبداية الغرزة بتاعتي، و2 سلسلة، وانا عملت هنا عمود اهو. لا، باجي هنا على طول وبشتغل فوقيها غرزة في غرزة المنزلقة هعمل غرزة فشخرة تاني. تمام، هعمل ال5 عمود بس، عملت 5 عمود، رفعت شوية ودخلت هنا عملت الغرزة. تمام، بعد كده بعمل 1 غرزة بالشكل ده، وباجي باخد الخيط وفي 2 عمود هنا بشتغلهم، 1 2، وفي عمود جوه الفشارة هنا. العمود ده بدخل فيه وبعمل فشارة تاني. تمام، كده 5 عمود بقفلهم مع بعض من اول ما نمط ال5 بالشكل ده ونقفل كده. تمام، الفشارة التانية بتاعتي، يعني عملت في الصف ده واحدة فوق دي فوق بعضيهم، وبعد كده واحدة فوق التانية اللي تحت، وبعد كده هنعمل العواميد بتاعتي. فوق كل عمود هنا باخد عمود. تمام، فوق كل عمود بعمل عمود، باخد هنا بدخل في العمود دوت بعمل عمود، وبعدين في هنا سلسلتين بدخل 2 سلسلة، 2 سوري 2 عمود فيهم في السلسلتين اللي هما بتوع الغرزة ديت اهي، في 2 سلسلة هنا. باجي بقى انا العمود الاساسي ده، وباجي هنا بعمل عمود بلفة ومش بقفله، باجي على العمود اللي وراه باخده كده معايا. تمام، وبعدين بعمل غرزتين يعني، وباجي هنا في نفس المكان بعمل عمود، غرزة منزلقة وغرزة سلسلة تانية، وباجي هنا كمان على العمود اللي وراها بدخل اعمل عمود بلفة وبجمعهم مع بعض. يبقى انا عملت غرزتين من نفس النوع كده، بعمل سلسلة بعد المنزلقة واعمل هنا عمود، وادي الشكل بتاعي للاتنين التانيين بالشكل ده. جاي هنا عملت 2 سلسلة وعمود. تمام، باجي برضو هنا دلوقتي هعمل نفس اللي عملته، باجي هنا باخد العمود ده وبشتغله بالشكل ده وبقفله، وبعدين منزلقة وسلسلة تاني وبعمل العمود بتاعنا.
وبعدين باخده برضو وباخد العمود ده معايا كده وبشتغله وبعمل منزلقة وسلسلة، وفوق العمود هنا في نفس المكان بعمل عمود بلفة. تمام. بشتغل بقى لغاية لما اوصل للعمود ده فوق. كل هنا في 2 سلسلة بعمل فيهم 2 عمود، وفوق العمود عمود. جيت العمود بقى اللي هو داخل الفشارة. تمام اهو، هو ده. فده بشتغل عليه فشارة تاني. تمام. نعمل عليه 5 عمود. اقفلهم مع بعض كده، وباجي هنا بشتغل على العواميد، في كل عمود عمود. هنا اهو. وبرضو زي ما عملت هنا بعمل فوق، برضو فوق الفشارة دي بعمل فشارة. انا عملت فوق الاتنين دول عملت واحدة، وفوق هنا دي كمان بعمل واحدة تاني. فبعملت الاتنين الاتنين عمود. وبعدين هنا اهو في غرزة المنزلقة بنجيب بس الغرزة اهي وبعمل فيها الفشارة. تمام. خمسة عمود بلفة. بعدين بنيجي هنا بنقفلهم مع بعض بالشكل ده. تمام اهي. بعمل ايه 2 سلسلة عمود، بعمل غرزة تاني، باجي هنا بعمل عمود و2 سلسلة عمود فوق العمود. تمام. و2 سلسلة، وباجي هنا بعمل غرزة حرف الفي. تمام. عمود، 5 سلسلة، عمود تاني، وبعدين 2 سلسلة، عمود بلفة، 2 سلسلة، عمود بلفة. وفوق الغرزة اللي انا بشتغلها اهي، فوق الغرزة اللي انا بشتغلها هنا بعمل برضو عمود، سوري غرزة فشارة اهي. هنا اهو باجي اشوف الغرزة المنزلقة اللي انا عملتها بوضحها لنفسي اهي، عشان بس الخيط رفيع اوضحها لنفسي شوية واوسعها، وباجي اشتغل فيها غرزة الفشارة. تمام. دي السطر بتاعي الجديد. تمام كده من هنا لركن للركن. عرفنا احنا كمان عملنا شغل بالزيادة في الخطوة دي عشان تقدري تكمليها معايا. انا هكمل السطر كله ونرجع مع بعض نشوف الخطوة النهائية بتاعت السطر بتاعي عملت ازاي. دي بداية الركن بتاعي عملته وطلعت ب5 وعملتها، وهاجي اختمها معايا في الصف لما يخلص والركن بتاعي زي ما انتوا شايفين. تمام كده خلصت. اشوفكم باذن الله بعد ما اخلص السطر، وبنكتفي دلوقتي بالفيديو لغايه هنا، وهشوفكم بخير باذن الله. واللايك جميل يسعدني، كمان اللي ما اشتركش معايا يشرفني، وكمان دعوه حلوه منكم. لو مش حابين تعملوا لايك وشير او اشتراك، يكفيني منكم دعوه حلوه في ظهر الغيب. شكرا لكم والى اللقاء.